اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين. يا أرحم الراحمين ارحمنا وارحم الجماعة الحاضرين، وبارك لنا شافنا وعافنا ونزم القرآن الشفاء والعافية والرحمة والبركة برحمتك نستغيث يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا لهم في هذا المكان يا أرحم الراحمين.